السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وبركة أينما كنتم. أدري بكم تحبون هذا المحتوى مال المحطة والناس رايحة جاية. قاعدين بالمحطة ننتظر القطار. طبعا القطار يعني فاتنا ولازم ننتظر ساعة، وهسه إن شاء الله ما بقى شيء وراح يجي القطار ونرجع نتوصل للبيت. الجو بارد، درجة الحرارة 8، العظمى والصغرى 5. وبعد أنا ما أدري اليوم لو راح أبات الليلة يم توستين لو أروح لبيتي. بعد وراي طريق بالدراجة ساعة من توستين لهناك، والدنيا قامت تقصقص بالبرد. توصل بوكلوك النوم. بعد 8 دقائق والقطار يحرك. وهسه الساعة بيش 3:45. Är du färdig? Ja, vi ska vänta eller vi går där? Ben de tutmuyorum. Vi ska gå där. Hej Torsten. Hej, er du inde i stationen, inde i huset? Ja, ja. Jeg kommer op i stationen her. Okay? Okay. Jeg kommer her. Hej Torsten. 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 Så var du her, Kam? Er du træt? Det er en gammel mand. Hvad? Ja, sidder her. Vi kan finde måske 2 pladser et andet sted. Hvad købte du? واحدة. Lange ist mir. Tack. Nimm die mit klar. Für die mit Taske her. Si. Ja. Jag vill gärna ställa lite. Ja, jeg ser ham der. Hva? Der står morfar på hans bil. Mm. Alle skal kippe ind ligesom det. Ja, med flag og det hele. Har du købt gode ting på Nørrebro? Nej. Nej? Kun kyllingelår og dadler. Men du var ikke inde i det der Nørrebro slagter? Jeg har en lukker på søndag. Er det rigtigt? Ja. Jeg spørger frisør, fordi han er hans nabo. Nå. Jeg siger, på søndag han lukker. Jeg vil gerne købe, nej tak. Jeg vil gerne købe lammekød og pølser. اخوان ضربنا بوري معدل، تأخرت دقيقتين على المحطة والقطار لازم ننتظره ساعة، والجو بارد والصداع صار عد من البرد. Den film jeg så, den var meget, meget uhyggelig. Film? Jeg var i biografen, ja. Og nogle gange var sådan, så sad jeg og kiggede, og så, مو غريبة، مو غريبة، مو غريبة تبيعني يبا وتنسى المحبة، مو غريبة، انت مو اول حبيب اللي ينكروه وينسى حبيبه. Okay. Okay? Yeah. مو غريبة، مو غريبة، مو غريبة، مو غريبة تبيعني وتنسى المحبة، مو غريب، انت مو اول حبيب اللي ينكره وينسى حبيب. ياما ياما. يا ما من قبلك حبايب، تنسى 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 وتلوم وتعاتي. ياما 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 من قبلك حبايب، تنسى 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 وتلوم وتعاتي. والزمن والزمن قصته عجيبة مو غريبة. 34 Minuten. Okay. توسن يقول بعد 34 دقيقة، يعني ساعة ونص بعد نص ساعة 35 دقيقة، ساعة وخمس دقائق، نص ساعة وخمس دقائق. شنو هاي؟ Yeah. أقولها وقلبي حزين، قلبي حزين، أقولها لا تنطرين، لا تنطرين، أقولها وقلبي حزين، قلبي حزين، أقولها لا تنطرين، لا تنطرين، يعز علي وداعك، يعز علي فراقك، يعز علي مني دا اشوفك ترحلين، ترحلين. مكتوب علي انساك حكم الزمن اقوى، حكم الزمن اقوى، وادري انا بلياك لا احب ولا اهوى، لا احب ولا اهوى. توستن ما يخليني والله العظيم، لازم يقطع سلسلة افكاري. جايب بلنجو يقول لي، جايب بلنجو وبيبسي يقول لي تشرب بيبسي؟ يابا ما اسست الا تخليني احكي. مكتوب علي انساك حكم الزمن اقوى، حكم الزمن اقوى، وادري انا بلياك لا احب ولا اهوى، لا احب ولا اهوى، شبدي يا عمري علي، عي الزمن يجمعني بيك، شبيدي يا عمري علي، عي الزمن يجمعني فيك، هذه مقادير السنين، هذه مقادير السنين، يعز علي وداعيك، يعز علي فراقي، ويعز علي مني دا اشوفك ترحلين، ترحلين. صدقيني لو بيدي ما اتركيك لحظة، ما اتركيك لحظة، بس الزمن ضدي، كل واحد وحظه، كل واحد وحظه، شبيدي يا عمري علي، عي الزمن يجمعني بيه، هذه مقادير السنين، هذه مقادير السنين، يعز علي فراقي. ويعز علي وداعيك، يعز علي مني دا اشوفك ترحلين ترحلين. شوق الغريب لديرته، شوقي إلك شوقي إلك، أو صبر الغريب بغربته، صبري إلك صبري. شوق الغريب بغربته، شوقي إلك، شوق الغريب لديرته، شوقي إلك شوقي إلك، وصبر الغريب بوحشته، صبري إلك صبري. اندي ريعان العمر ما ضوى بسنين القمر، اندي ريعان العمر ما ضوى بسنين القمر، شلي بليالي بلا قمر، شلي بليالي بلا قمر، وانت الك وانت الك وانت الك انت الك. آه الغرب بروحي أخذها وسافر بليل، تظل جندوب يا روحي صبرها العين تربيل، يا قلب بخير ادعيله وسلام احباب وديله. زمان يا زمان، الشمس تنسى ضواها يا زمان، وروحك تضيع هواها يا زمان. زمان زمان يا زمان، الشمس تنسى ضواها يا زمان، وروحك تضيع هواها يا زمان، وقلبك العود نحبه ضيع الحب والحنان، ضيع الحب والحنان. زمان زمان يا زمان. زمان يا زمان. هنا لوحة تغس. هنا لوحة تغس. ومحتار والله محتار يا ابو العشق والاسرار، ومحتار والله محتار يا ابو العشق والاسرار، وذبلانة وردة شوقنا وعطشانة وردة شوقنا، او انت المطار وانت المطار وانت المطار ليل ازهار، او انت المطار انت المطار وانت المطار ليل ازهار. ويا ما حبيب الخاطر سهرت الليالي مناطرك، ويا ما حبيب الخاطرك سهرت الليالي مناطرك، سهرت الليالي مناطرك، وقلبك العود نحبك ضيع الحب والحنان. زمان يا زمان. Hvad ser du? Hvad? Hvad er det, du ser? Ja. Er det fra Koran, du synger? Eller er det nogle andre sange? Nej, jeg synger ikke Koran. توستني قال لي شنو جاي؟ خلص ست. Du kommer tog؟ بعد ثلث ساعة يلا يجي القطار. تروح غالي وترد غالي وروحي لك بالانتظار، ومثل ما ودعاك اشوفك واحنا موعدنا المطار. تروح غالي وترد غالي روحي لك بالانتظار، ومثل ما ودعاك اشوفك واحنا موعدنا المطار. ما تغيب انت على بالي بسلوتي بليل ونهار، اش ما تغيب انت على بالي سلوتي بليل ونهار، ونلتقي نلتقي بأرض المطار، وآه يا أرض المطار. حالي حال الناس كلها جيتك بكل الحنين، كثير لي يودعون مثلي شوقهم متلهفين، ذاك لي صافح حبيبه وذيك لي تودع حبيب، ذاك لي صافح حبيبه وذيك لي تودع حبيب، ولهفتي الأم لابنها تقول له عاود لا تغيب، ولهفتي الأم لابنها تقول له عاود لا تغيب، ومن تصافح ايدي ايدك ما يظل. كل اختيار غير توديع المطار، غير توديع المطار. Hvad siger du? وحرام اقضي العمر وياك بالغير. وادعين وادعيني وداعي المحبين ما ضايق حالاته، وادعين بدمعتي أهوى الوداع البي جلال. ويا الغربت وياك هاك يخذي العيون، وخاف اللي عندي الغير صدا يقولون يا ابويا. وكوني لي وياي يصير، كوني لو وياي يصير، يا مدلل وياك وحتى تعريف لوعات، حتى تعريف شوعات، قلب على فرقاك ليلي يا سهرة. واضحك لوين مرة وبقلبي حسرة، وينغرقت وياك. الابيض وياك هاك خذي العيون، وخلى عندي الغير صدا يقولون يا ابويا. وهم الليالي تعود، وهم الليالي تعود وتعاتب وياك، وحكاية لي الشمات، وحكاية لي العذاب، خلاني فرقان. اخوان دائما اذا واحد تشوفونه، طبعا اذا تشوفون شخص لابس ملابس غير لائقه، مرات عندنا هناك مجتمعنا طبعا يقولون يقلد الغرب، ملابس يعني بنطلونه خارط، لو مشقق، لو شتاء. شوفون ملابسهم الناس، ناس ملابسهم كلش جدا متواضعه وطبيعيه، طبعا ما عندهم ملابس مثل خارط بنطلونه او شغلات يعني سوالف تعبانه. ترى ذابين انتم على المجتمع الغربي، ترى لازقينها لقوه، ماكو هيك. جاي تشوفون هسه ملابس الشباب، ملابسهم شيء طبيعي فوق العادي. هاي تشوفونهم ملابسهم عادية، ما عندهم يقلد الغرب، يقلد الغرب. شكو شغلة تعبانة قالوا يقلد الغرب، الغرب ما عندهم هيك شغلات يعني. هاي شوفون ملابسهم. ما عندهم يعني بنطلونه خارط، لو مشقق، لو مزرف، لو ما عندهم هيك شعر. هاي شو ملابسهم ذني، يعني شيء طبيعي كلش. لا هم ولا المهاجرين ما حد له علاقة بالثاني، ولا واحد يلبس ملابس يعني. دائما انا جاي اشوف مرات اشوف واحد ملابسه تعبانه يقولون مال الغرب وجابها، يقلدون الغرب. هاي شوفوهم يعني، هاي ملابسهم. خاصة الولد، طبعا الولد يعني لبسهم كلش بسيط، ولا يدورون فخفخة ونفخة وشغلات، شيء طبيعي. عندهم تواضع وبساطة إلى أبعد حد، وما عندهم أهم شيء الملابس، عود البس وهاي وأهم شيء، لا ما لهم علاقة بهذا الشيء. إذا شافوا واحد لابس مظهره حلو يقولون له ملابسك حلوة، شلون طالع اليوم وشي، بس هم عندهم فد شيء طبيعي. هسه شوفون ذول الاثنين، هو ابو الجنطة وهذا الويا، شوفون ملابسهم. ما لهم علاقة باللبس، وما يلبسون شغلات مشققة مثل ما قلت. وهاي شغلات الشعر وقنفذ مسوينه وسبايك وما شنو، ماكو. هم احلى شعر، احلى شعر الله منطيهم، بس هم ما لهم علاقة بهاي السوالف. طبعا راح يصير نص ساعة بالمحطة. انا ادري بالناس بيكم تحبون هذا المحتوى، تبون عن الناس الرايح والجاي. طبعا هذا راح يصير وحده يعني. Hvad? Kalundborg. Austin. Hej. Thorsten, hvad siger du? Jeg siger, nu kan du vende om til et flot billede her, hvis du tager det vej. Hvad? Det ser lidt flot, hvis du vender det her, så man kan se det der på videoen. Ja, det her. Ja, det her. Har du klikket den her? وان هذا القطار اللي يروح علينا، قطار الفضي. Yeah, it's a little too late. ما راح يمكن راح نقضيها وقوف اليوم انا وتوستن. والى هنا انهي حلقتي الى هذا اليوم اخوان. يوم كامل كتلنا بالطريق، يعني من الصبح لهسه، هسه دنيا الغروب. في امان الله. او في مالا مسافرين، في مالا او ما ادري وين.